أنا اسمي الدكتور محمد يوسف، عالم مصريات، والنهاردة هنناقش المظاهر الجديدة لأسلحة فالورانت باسم سارما. هي معناها الخلود. المصري القديم كان متدين بالفطرة، هو عارف إنه هيموت، بس هو اعتقد بعد الموت إنه هيحيا حياة أبدية. الذهب هو طبعا من المعادن النفيسة في مصر القديم. الذهب لونه أصفر، واللون الأصفر هو لون أشعة الشمس، فأصبح الذهب هو رمز لديانة الشمس. العقيق المغزى الديني بتاعه الأحمر، واللون الأحمر هو مرتبط بقرص الشمس في الغروب، فالشفق الأحمر هنا مثله وكأنه العقيق. اليشم برضو كان لونه أخضر، واستخدم بغرض الديني إنه هو الحياة الأبدية والخلود بعد الموت. بسطت هي إلهة مصرية قديما مثلت على شكل القطة، وهي كانت رمز للقوة والبطش. الجزء الخلفي منه هنا بيظهر بوضوح رأس القطة بسطت أو رأس الإله بسطت، وكمان بتظهر عين القطة هنا أو الإله بسطت هنا بحجر اليشب. كذلك على جبهة القطة هنا في السلاح موجود تمثيل جعران، والجعران ده مرتبط بديانة الشمس لأنه هو قرص الشمس في الصباح هو خبر اللي هو الجعران. كذلك الزناد اللي هو بيستخدم في ضرب النار هو هنا يمثل مخالب القطة بسطت. هو حورس من أشهر الآلهة في مصر القديمة. حورس خد أشكال كتير، سواء شكل آدمي برأس الصقر أو سواء الشكل الحيواني كلية. بيظهر بجلاء أن المقبض بتاع السلاح هو الريش بتاع الطائر حورس، والريش هنا برضو في السلاح ملون، اللون الذهبي واللون الأخضر، وده لون الأحجار الكريمة، وهي برضو نفس الألوان اللي موجودة في الطبيعة على الصقر حورس. فوق في الجزء العلوي اللي هو احنا بنقول عليه بالعامية اللي هو بيعمر منه السلاح، موجود فيه رأس حورس بعينه القوية. عينه بالبلد ما بنمثل بنقول عين الصقر، بيقدر يصطاد الفريسة بتاعته، بيشوفها من فوق بينزل عليها، فالعين هنا ظاهرة باللون الأخضر اللي هو حجر اليشم. الإله وجيت هي رمز الكبرى. الجزء العلوي منه هو رأس الكبرى هنا موجود، وموجودة الميول الموجودة في رأس الكبرى بشكل واضح، والتجزيعة اللي على جسم السلاح هنا بيجزع الجسم بتاع الثعبان نفسه، ثعبان الكبرى بشكل واضح على الجسم. المقبض بتاع السلاح نفسه هنا بيديني وكأن نهاية الحيوان الثعبان اللي هو الديل بتاعه باللون الأسود. هو أنوبيس هو أحد أشكال ابن آوى. كل المناظر الموجودة على المقابر بنلاقي أنوبيس واقف، والإله أزير على سرير التحنيط وبيقوم بعملية التحنيط. إن أنوبيس مرتبط بالموت. في الجزء العلوي رأس أنوبيس باللون الأسود، العينين بالحجر اللي هو اليشم اللي هو الأخضر، وأذني أنوبيس الطويلة موجودة إلى الخلف من الرأس. اللون الأسود موجود بشكل كبير جدا على أساس يمثل لون الإله أنوبيس، سواء من المقبض اللي هو يمثل غالبا القدمين، والأيادي اللي هي كانت بتقوم بعملية التحنيط. الإلهة سيركت دي كانت بتمثل على شكل العقرب. هو هنا السلاح بيمثل الزبن، الجزء الخلفي من العقرب اللي هو بيلف من أعلى عشان اللي هي بتضرب بيه. هو السلاح هنا طبعا هو مش سلاح ناري، ولكن هو نوع من أنواع السكاكين اللي هي زي المنجل. الجزء الأمامي منه هو سلاح حاد جدا عشان لما يضرب بيه يفتك بيه الأعداء، وهو هنا بيمثل الذنب الخاص بإله سيركت. أكثر حاجة عجباني هو السلاح فرنزي اللي هو مرتبط بالقطة بسطت. هنلاقي بوضوح رأس القطة بسطت في الجزء الخلفي، أقدر أشوفه بثلاث زوايا، أقدر أشوف أذني القطة مرفوعتين، أقدر أشوف الثقب الموجود، الحلقة الموجودة. هو طبعا الآلهة المذكورة في الأسلحة
هي آلهة مرتبطة بالحرب، مرتبطة بالقضاء على الأعداء، مرتبطة بالحماية. فاختيارهم في الأسلحة هو هنقول اختيار موفق، لأن هم بيلعبوا نفس الدور في الأسلحة.